بديت باسم الله الرحمن عنوان قولي ومطلعه. بديت باسم الله الرحمن عنوان قولي ومطلعه. سلام مني على حشيفان الطيب ساسه ومرباعه. في كل موقف يجي ويبان واللي ارتكى ثمن الباعه، واللي ارتكى ثمن الباعه. ولا توفي حقوقه البيفان فالداخليه سلم باعه. جيته وانا ضامين جوعان وقفيت رويان في ساعة. قال احتزم والكريم معان، الناس بالناس شفاعة، الناس بالناس شفاعة. ابوه شيخ ومن شيخان، اليا ضربت بطي اوجاعه، واليا فزع يروي العطشان، يا حي ساسه ومن باعه. كريم والمرجله عنوان، والثقل طبع من اطباعه، والثقل طبع من اطباعه. جزال يا صاكة البيبان، بيبان مجلس شراعه. رايه سديد ومن هيبان، للناس خيره ومنفاعه. مذكور بالطيب والاحسان، ذكراه بالطيب من ذاعه، ذكراه بالطيب من ذاعه. لدى الكريزي من العتبان، وقت المواقيف فزاعه. فجور شجعان من شجعان، يوم الخطر تقنب سباعه. تشهد لهم ساحة الميدان، روس تصادم وبتاعه. فيهم جبارة ولا رياسمان، وبقوة الباس قطاعه، وبقوة الباس قطاعه. بديت باسم الله الرحمن عنوان قولي ومطلعه. سلام مني على حشيفان الطيب ساسه ومرباعه. في كل موقف يجي ويبان، واللي ارتكى ثمن الباعه، واللي ارتكى ثمن الباعه. ولا توفي حقوقه البيفان، فالداخليه سلم باعه. جيته وانا ضامين جوعان، وقفيت رويان في ساعة. قال احتزم والكريم معان، الناس بالناس شفاعة، الناس بالناس شفاعة. ابوه شيخ ومن شيخان، اليا ضربت بطي اوجاعه، واليا فزع يروي العطشان، يا حي ساسه ومن باعه. كريم والمرجله عنوان، والثقل طبع من اطباعه، والثقل طبع من اطباعه. جزال يا صاكة البيبان، بيبان مجلس شراعه. رايه سديد ومن هيبان، للناس خيره ومنفاعه. مذكور بالطيب والاحسان، ذكراه بالطيب من ذاعه، ذكراه بالطيب من ذاعه. لدى الكريزي من العتبان، وقت المواقيف فزاعه. فجور شجعان من شجعان، يوم الخطر.